الله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لبيك لبيك يا رسول الله لبيك لبيك يا رسول الله لبيك لبيك يا رسول الله سكار قيامت سكار قيامت مرحبا आका قيامت آكت قيامت مرحبا حضور قيامت مرحبا चलो بسم الله الرحمن الرحيم تبت يدا أبي لهب وتب ما أغنى عنه ماله وما كسب سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس